السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد ان شاء الله من الفيديوهات القناه ديالنا ان شاء الله. اليوم كما سبق درنا حبيكه لهذا العنيق. دابا خصو تضريس، وغنديروا التضريس ديال جوج مغلف اولا كنسميوه التضريس ديال البريوات. كما ديما انا كنكون الحرير برمه على 3، كنبرم واحد الكميه وكنخليها باش نخدم. نحتاجو لي زيبانك باش غنشدوه في المخده. المقياس ديالنا ان شاء الله نوقفوا القب، نديروا البياسه على المخده ونرجعوا لكم ان شاء الله. بعد ما ركبت البياسه ديالي في المخده كما كنقول ديما لي زيبانكات هكا كيتشدوا، كنجي كنشد الفتيحه هذه ديال الصندوق اللي غنخدمها دابا. غندير كنجي هنا كندير الابره ديالي. انا ديما كنفضلها نكون من الظهر وكنخرجها لقدام باش كتجيني بحال هاد البدو هذا كيجيني فيني زويون. كنجي ندير الابره ديالي في وسط هذيك الصريفه ديال اللي كنبرمو بها بحال هكا وكنجر. كنجي العين اللي حداها الحبكه الثانيه. هادو دابا حنا غنخدمو هاد الحبكات كتسهل لينا. ها هي الحبكه الثانيه وعندنا الدائره دايره الفوق على اليمين وكنجر في وسط منها. هذيك الدائره كتكون لنا واحد الخويط، ها هو هذاك الخويط كندخل في وسط منو الابره كنلول الحرير جوج مرات. ديما كنفضل هذا الحرير يكون عندي هكا مجبد على يديا باش يجيني تضريس واقف وزوين. كنجرب بحال هكا وكنجبد. كنجي لهاد العوينه هذه كندخل الابره في وسط واحد الحلقه، كندخل في وسط منها حتى كنبغي نجبد الخيط في خطره، كنرجع نقلبها بحال كنحزم هذا الرويس هذا بحال هكا. هذا التضريس ديال الواحد. كنجي للغرزه اللي حداها الحبكه الثانيه وكندخل في وسط منها الحلقه دايره الفوق اليمين ديالي، كندخل في وسط منها الابره وكنجر. كنجي لهاد الخويط اللي تكون لي دابا كندير عاوتاني كنلوي جوج لويات على الحرير على الابره وكنجبد بحال هكا. كنجي لهاد الخويط هاد الراس هذا ديال الواحد الاول شفتوه وكنلوي جوج لويات. وديما انا كنقول هاد الحرير اللي كنشدو ما بين صبابعي كنحاول ديما كنخليه مجبد باش كيجيني التطريز مزيان بحال هكا. كنجبدها مزيان. شفتو كي الراس عندي واقف. كنجي لهاد الغريزه هادي هاد العوينه هادي نسرح لهاد العوينه هادي كنجبد هنايا. كندير حلقه في هاد كنبقاش لجهه اليمين وكنجي جهه اليسار العكس. وحنايا مجبدين هاد الخيط كنجي كندخل الابره في هاد العين هادي الاولى كندخلها في وسط هاد الحلقه وكنجبدها باش نغلف. دابا التطريز ديال الجوج وغنغلفوه بحال هكا وكنجبدها. كنوقف الراس بحال هكا. نديرو الحلقه عاوتاني جهه اليمين في نفس البلاصه اللي درنا المره الاولى، وديما الخيط عندي مجبد. كندير المره الثانيه بحال هكا. ديما عندي هادي باش تجيني هاد الحبيكه هنايا وكنغلف. هالو الثانيه ندير 4 المرات وكتجي مغلفه زوينه بحال هكا. ديما كنجبد الخيط عندي. شفتو كي كتغلف زوين وكيجي سنينات في الجناب ديال الحبيكه. هاد 3 ها الرابعه. هذه الرابعه غنهبطها ليدي لتحت بحال لانه فوق المرات هكا بحال هكا. شفتو كي كبان دابا كندور اليمين عاوتاني وكنجي للحبكه اللي حدا هاد الخراكع كندخل الابره بحال هكا. هاد الخويط اللي تكون هكا غنبدا التطريز الثاني. غنجيني غندير الخيط في هاد الابره في هاد العوينه غنلوي جوج مرات. وديما كنقولها الخيط كيكون عندي مجبد بحال هكا. كنجي لهاد الفراغ كنحشي الابره كندخلها فهاديك الحمد لله فهاديك وسط الحلقه وكنجبد لهاد الرويصه هادي بحال كنحزمها كتعطيني التضريس ديال الواحد. شفتو غنجي عاوتاني الحبكه اللي حداه. التضريس اللي كيطلع على الحبكه كيجي زويون وكيعطيك النظره.
بحال هكا، كنجر كيكون لي واحد العوينه، عاوتاني كندخل في وسط منها وكندير اللوي على 2 مرات الابره وكنجبد. كنجي لهاد الراس ديال الواحد كندلوي عاوتاني 2 مرات وكنجبد. شفتوا كندور اليسار ديالي كندخل في هاد العوينه هذه الاولى كاع اللي كنبداو بها التضريس وكنجبد. انا كنجبد وانا راه الخيط ما خليتوش كاع حتى الخليه هذا بحال هكا، حتى كنقرب عاد كنرخيه وكنجبدو باش تجيني حبكه مزيانه. المره الاولى كنجبدو الفوق باش كنوقف الراس بحال هكا، ملي كنبدا نجبد الاخر كنجبدوه بحال هكا شويه لتحت هكا، وانا غادا وانا كنهبط يديا في الحبيك باش كيجيني مقاد بحال هكا بحال هكا. شفتوا هاد السنينات كي كيجيو الحبكات كيجيو مقادين، ولا خفنيدين ما غيجيوش هكا، غيجيو بحال محلولين. الحبكه اللي موراها عاوتاني بدا التطريس الاخر السنين اللي حداها ديال 2. كنجي لهادي كنلوي 2 مرات وكنجبد بحال هكا. كنوقف هاد الرويسه هكا، كنجي للحبكه اللي حداها وكندير بحال هكا. بعد ما خدمت واحد شويه ديال التطريس نكمل معكم باش يبان. دابا باش يجي واضح. دابا غنكمل معكم ما بين هذاك الخويط لا ما بين تطريس وتطريس كنجبد الخيط مزيان وكنلوي 2 لويات وكنجبد بحال هكا. كنجي هذاك الخوين هذاك الفراغ كندخل فيه الابره كنلوي على داك الرويس بحال كنخرج داك الرويس في وسط داك واحد السريفه ولا عقيده بحال هكا. هذا هو التطريس الواحد. من هنايا عاوتاني كنجي الحبكه اللي حداه وكندخل فيه كندير الابره في هذاك الفراغ ونجبد بحال هكا. هذيك الخيط اللي تكون لينا كندير ندخل الابره كنلوي الخيط على 2 مرات بحال هكا الابره وكنجبد. كنجي لهاد الرويس ديال الواحد تا هو عاوتاني كندلوي 2 لويات بحال هكا وكنجبد. هنايا غنحصلوا على التطريس ديال 2 بحال هكا. دابا غنغلفوه. كنجي لهاد الفراغ هذا لا ما بين هاد التطريس وهاد التطريس وكنخدم في هاد الفراغ كنخلي الخيط عندي مجبد بحال هكا كندخل الابره فداك باش ندير الحبكه عليه وكنجبد. كنجبدها تقريبا بحال هكا بحال تقريبا مع الراس ديال باش كنوقفها. عاوتاني مره ثانيه غنجي وحنا انا غادا كنغلف وانا كنميل لتحت بحال هكا. هاد الثانيه هاد الثالثه هي بدات كتبان لك هنايا الحبكه الثالثه. ها الرابعه بحال كنقربها للثوب بحال كنرجع لهاد الاصل وكنجي لهاد الحبكه هادي وكندخل وكنجبد الخيط ديالي بحال هكا. شفتوا كتجي حبيكات هكا في الجناب ديال التضريس. عاوتاني بحال هكا نفس الشيء الحبكه اللي حداها كندخلو الابره كنجبدو كنديرو الغريزه. كنجي هاد الخويط اللي كيتكون كنلوي كندخل الابره في هاد الخويه هادي اللي كتكون لينا وكنلوي 2 مرات على الابره بحال هكا وكنجبد بحال هكا كندخلها بحال هكا. الحبكه اللي حداها كندخل فيها كنجي لهاد الخويه وكندير واحد 2 لويات باش كنحصلو
على سنينات الواحد، تطريس الواحد. كنجي لهاد الراس الاول اللي كونته، ها هو عاوتاني جوج لويات وكنجر. كنجي لهاد الخويه هادي، كنخلي الابره الخيط كندور لجهه اليسار لهاد الخويه هادي، كندخل في وسط منه العين بحال هكا بحال هكا، عاوتاني تدخلها مره ثانيه بحال هكا. هنا عاوتاني كندخل 3 4 بحال هكا. كنجي اللي حداه وكنخدم فيه، نبدا تطريس اخر بحال هكا. دابا حنايا هذا بدا هاد الخيط بدا كيتحلي وكيضيع، ما يبقاش تطريس مزيان. كي كندير نحيدو كندخلها هنايا وكنزيرها بعدا باش كندير ديك العوينه، كنحيدو نركب خيط واحد اخر. كنجي لهاد بنفس البلاصه اللي ساليت بها كندير بحال هكا. كنجي لهاد الخريط، هاد العينين هادي اللي كندير البرمه، كندير بحال هكا الابره وكنجبدها بحال هكا. دابا غنخدمو خدمتنا عاديه. هذا غنخليه غنخدم عليه واحد درسه ولا جوج ونحيدها. كنجي لهاد الفراغ ونلوي الخيط ديالي بحال هكا وكنجبد. كنجي هنايا وكنحزم هذاك الخيط اللي لوينا عليه، كيعطينا التطريز ديال الواحد. ها هو هاد الخيط هذا اللي غنحيدو، ها هو دايما كنشدو باش نخدم عليه، ما كنخليش يتحيد ليا بحال هكا. انا خدمت عليه كيكون لي هاد الفراغ، عاوتاني كنلوي على الخيط، على الابره على الخيط وكنجبد. كنجلد سنياد الواحد اللي عندي هنا بحال هكا، كنلوي عاوتاني وكنجبد بحال هكا. كنجي لهاد الخويه هادي كندير بحال هكا، كندير السريفه هكا وكنجبد الفوق الاولى. بعد من عاوتاني كندور الخيط اليسار، كنجي لهاد العوينه لهاد البدايه كنجبد. هنايا كنميل يديا شويه بحال هكا من الفوق وكنهبط لتحت باش كتجيني حبكه زوينه. وديما كنحاول نبقى ديما الخيط عندي راه مزير وكنجبدو بحال هكا باش تجيني حبكه مزيانه. عاوتاني بحال هكا بحال هكا. 4 كنجي لهاد العوينه هادي اللي حداها وكنضرب، وما كنساش الخيط اللي كنقتلوه بحال هكا، كنشدوه كنزير. كنجي الحبكه اللي حداها وكنضرب عاوتاني. كنجي كندير واحد اخر هنايا. كنجي لهاد العوينه وكنجبد. حنا مازال الخيط خدامين عليه، هذا الطرس الثاني. هنايا دابا ملي ندير بحال هكا نقد نحيدو، ما نخافش انه يتحل ليا مع الخدمه. باش ما نطولش عليكم الفيديو، نخدم عاوتاني ونرجع نوريكم ان شاء الله الشكل كي غيطلع لينا. هذا هو الشكل ديال العنيق ديالنا كي جا بالطرس ديال المغلف جوج مغلف. هانتو الشكل ديالها النهائي كيجي زوين ونيت هو مواتينا مع هاد الخديمه هذه اللي درنا في هنايا ديال الغرزه مغلفه. وهاد هنايا في هاد المجمع اللي جمعنا هاد الكسيوه. المهم باقي نشارك معكم ان شاء الله كي غندير لهم اللوغلي هنايا في العنيق وفي اليدات. نكملها المونتاج بالماكينه وندير دريسات اليدين حتى هو بالمغلف. وفاش غنمونطيها ان شاء الله ونساليها ونبغي ندير لها الفينيسيون ان شاء الله نشارك معكم، باش هكا الواحد بالنسبه للمبتدئات يعرفوا كي غيديروا ويبداو يفينيو ان شاء الله البياسات ديالهم بحال هكا.
وجينا للاخر ديال الفيديو. كنتمنى يكون خفيف ظريف عليكم واستفدتوا منه. اللي عجبكم الفيديو ديروا له جيم وبارطاجيوه مع العائلات ديالكم باش تعم هكا الفائده ان شاء الله. والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله، ونشوفوا موديلات اخرين ان شاء الله.